السلام عليكم l'équipe الرحايا. سحقيت service، يعني حنا كي يجونا ضياف يقعدوا نسا وحدهم ورجال وحدهم، زيدوا جيبوا لي service deuxième، الله يرضى عليكم. Voilà خاوتنا، جوز البازار حافظ رحايا، راح تصيبوا les services à table قوه. هيا خويا العزيز، وقيله ثقيله، لازم يرفدها راجل. يلا، لازم زوج رجاله. لازم زوج رجاله. قال لكم service بالطبع والشان، سنيوه ثقيله، les thermos ثقال و qualité. خاوتنا، الالوان الذهبية اللي كامل يحبوها انسى في الدار، خيرنا لكم هذا ال service مع هذو les thermos. اعطونا رايكم خاوتنا في les commentaires. شوفي الاناقه، شوفي الفخامه. هذه سنيوه، هذه الترموس كي يرفدها راجل، يعني يرفدها راجل، ثقيله، والداخل la couleur تاعها جاية rose، نوعية الجيده. وثاني تشوفي ال design تاعها، تاملي تاملي يا اختي العزيز، تشهي ولا غير شابه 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 قوه. شوفي، عندنا هذه تاع الحليب وعندنا هذه تاع القهوة صغيره. هذوما زوج خيرناهم لكم مع واحد ال service اللي يطيح assorti معاهم. هاوليك ال service في الفرزاتشي، service فيرزاتشي، نفس la couleur، نفس الحطه. شوفي la couleur تاعو لداخل rose. هذه عندها دلالة خاصه، تشد سخانه، وثاني النوعية الجيده، ماشي هذيك اللي كانت بكري تجي la couleur تاعها بيض ثم تترطب، تبدا تسيح لك في السنيوه. L'essentiel، هاوليك les thermos وهاوليك ال service. قوة اختي العزيزه، صدقيني غير قوه. حنا كي نروحوا ضياف يجيبوا لنا سنيوه، نقعدوا ساعة وحنا نخزروا في السنيوه هذيك، ناكلوا بعينينا حنايا، الشعب الجزائري كم عامة يعني. وزدت خيرت لكم هذه السكرية تاع الوردة، غنية عن التعريف، اشريها حطيها مع كامل les services تاعك. وزيد حاجة مهمة، ما تكسرش، مخدومة بالزجاج. مرحبا بك طاطا، وش رايك؟ شابة بالطبع، يعني تشري حاجة بالطبع وما تضليش تشري هذوك تاع الرابوج اللي يتكسروا. وزيدي عندك هذه السكريه، هاي المدام عجبتها سكريه، الله يسلمك. هذه السكريه فيها ال cuillère باش ترفدي السكر، وهما يحلوا بالمغرف الاخرين باش ما يتشمخلكش السكر اختي العزيزه. هذه هي الثقافه، لازم تكون هكذا، المغرف تاع السكر وحدها واللي يحركوا بها وحدها. نغلقوا السكريه، الله يسلمك طاطا، نغلقوا السكريه. هاي تاع les cuillères، خيرت لكم هذه تاع les cuillères، ودرت لكم فيهم هذه الملقطه تاع السكريات نفس la couleur، وجبت لكم الكاس تاع الماء باش ماشي يقعد يقول لك يا مرا جيبي لي الكاس تاع الماء، يا مرا جيبي لي القرعة تاع الماء. كاس 15000 في الميال، نفس la couleur تاعهم، شابه شابه سنيوه. زيدوا نروح لكم للفناجل مع les assiettes تاعهم. الكاس هذا جاي، كيفاش نقول لك، جاي كي ال bol، رايح بزاف مفتوح، ماشي غامق ماشي مخنوق، يعني تفرغي فيه الحليب à l'aise والضيف تاعك يشرب حليب à l'aise. وهاوليك ال assiette تاعو. مرحبا بك طاطا، الله يحفظك، تعيشي، ça fait plaisir. شوفوا خاوتنا هذا ال service فيرزاتشي شحال شباب، اناقة اناقه، فخامه. ادريس، دني برك الشجرة باش ما نحكمش الناس. دني ال service هنا وشوف، شوفي اختي، هادي مع هادي ماشي طاحوا assorti؟ صح. عندنا ستة assiettes، ستة كيسان، وعندنا ستة تاع قهوة وستة les assiettes تاعهم. Même تاع القهوة جايين مفتوحين، يشبهوا لل bol، غامقين، يعني تقدر يحرك السيد ولا المدام كي تكون عندك ضيفه تقدر تحرك السكر facilement. ما حبيتش نحي هذا ال support puisque عجبني، يمشي مع كامل les services. هذا ال support تستفي فيه les assiettes اللي تسربي فيهم الكاطو تاعك. هاولك شوفي شحال شباب يعطيري. Prix تاعو 38. اختي العزيزه، راني نقول لك انا خطره خطفي service، خطره خطفي support، خطره خطفي سكريه، وبالعقل بالعقل تخدمي سنيوه تاعك ما شاء الله. سنيوه، قالت لك سنيوه شحال دارت اختي؟ صدقيني سنيوه هذه ما راح نقول لك ال prix تاعها. وعيطت للطفله واسمها امال vendeuse، قلت لها جيبي لي سنيوه، قالت لي ثقيلة ما نقدرش نرفدها. رفد.